خوتي المغاربه، السلام عليكم. حولكم درس اخر من دروس لونغاج سي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا فونكسيون دو ديكريتور. دونك لا فونكسيون ديال نقراو لا فونكسيون d'écriture. اشنو هي لا فونكسيون d'écriture؟ هي اللي كتسمى اونتري سورتي. دونك هذه كتسمى لا سورتي، ولونتري هي لا ليكتور. دونك فوالا. دونك ليكريتور بحال كتقول غنافيشي شي حاجه سور ليكرون، بغيت نافيشي شي حاجه سور ليكرون. دونك عندنا جوج الانواع، يا اما نافيشي ليه واحد لو تكست. الا بغيت نافيشي دو تكست مثلا نقول ليه السلام عليكم، وغندير ليه برنت بحال هكا، ندير ليه لي زاكولاد بحال هكا، وندير ليه السلام عليكم. دونك الا درت ليه بحال هكا بوين فيرغول اش غادي تكتب عنده السلام عليكم. دونك هادي سي تري فاسيل برنت. دابا الا كان عنده دي فاريابل، بغيت نافيشيهم. دونك الا بغيت نافيشي دي فاريابل خصني نرد البال لو تيب ديالهم. دونك غادي نوريكم لي ديفيرون تيب. الا عندي مثلا انت، مثلا باغ اكزومبل اكس، عندي عاوتاني دوبل مثلا باغ اكزومبل ايكغيك، وعندي باغ اكزومبل تشار مثلا زد. دونك تشار زد. دونك الا بغيت هادو نافيشيهم في ليكرون كي غندير لهم، غندير لهم برنت طق طق طق. اش غندير ليهم؟ نحل لي زاكولات ديالي وندير لهم بورسونتاج. اشنو هذا؟ اكس دو تيب اش انت كندير ليه دي، ايكغيك دو تيب دوبل كندير ليه اف، وهذا دو تيب كاركتير كندير ليه سي، وكندير فيرغول وتنكتب اش برنت. هذا لا فاريابل اللي فيه، هذا لا فاريابل اكس، هذا لا فاريابل ايكغيك، وهذا لا فاريابل سي. هاكا كنافيشي تري فاسيل. دونك عندي انت اكس دوبل ايكغيك تشار زد، كندير لهم بحال هكا دي اف سي، وكندير لا فاريابل ديالي اكس ايكغيك زد. هذه لا فونكسيون دو سورتي برنت. دونك دابا الا بدلنا باغ اكزومبل في لي تيب، جينا هنا درنا باغ اكزومبل هنايا لونغ انت، وهذه سميناها لونغ. هنا نديروها، نحيدو هاد طوندي جو شيرش لا بروس. فوالا، هادي نسميها لونغ دوبل، وهادي ندير ليها تشار بحال هكا، ندير لها ايطوال. بمعنى ايطوال يعني بوينتور، يعني غتولي هادي تهز ليا شان دو كاركتير، يعني تهز عليا السلام عليكم كيف حالكم، شان دو كاركتير طويله ما تهزليش حرف. هادي السي وحده كتهز لي غير حرف. يعني هنايا مثلا الا برانت، الا كانت فيها بغات افيشي لي غير الا ستوكيت فيها هنايا ما حيدتها لي درت هنايا بغات تعطيني غير دابا لا، دابا الا درت هاد ايطوال اشنو غادي نبدل؟ ما نبدل هادي، غتولي سترينغ ديك الساعه غندير لها اس. وهادي لونغ دوبل غندير ليها نحيد اف، غندير لها ال او، ولونغ انت غندير لها ال دي. سميتو اف، هنايا عندي اف اييه. دونك عندي هنا لونغ انت غادي نديرها ال دي. فوالا صافي. دونك هادو هما بحال اللي كتقولوا لي ديفيرون تيب، ندير لهم نافيشيهم سيغ ليكرون. دونك الا كان عندي هنايا لونغ انت كنديرها ال دي، ولا كان عندي لونغ دوبل كندير لها ال او، ولا كانت عندي تشار ايطوال يعني عندي سترينغ كندير لها اس هنايا، ولا كان عندي غير تشار كندير لها سي بوحدها. دونك فوالا. دونك هذا هو لا بريسيون ديال لي ديفيرون تيب كتقدروا نستعملوا لا فونكسيون ديكريتور برانت. عقلوا عليها برانت، هاكا تنكتبوها. دونك فوالا ديال لا فونكسيون برانت. نتمنى انها تكون عجبتكم وانكم فهمتوها. خذوا هاد لي نوت كتبوهم، عاودوا حفظوهم وراجعوهم باش ما تلقاوش المشكل فبحال كتقولوا في ليكريتور ولا ليكتور ديال لي دوني من عند ليوتيليزاتور. دونك فوالا ديال الصوت. نتمنى ان يعجبكم، والى اللقاء في درس اخر والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.